تمام. التمتم هذا اي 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 خلي قادوقا قادوق. انا ما كان صافي. خلي تبغي. غنديرو شي طوايجين عاوتاني صافي، الله يجعل شي بركة هادشي اللي كاين. انا مسيمنه كي دايرة، شوف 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 قرمشه. خد بغيتي تشري والله لقيت المسمن هذا والله. انت هادشي شنو هو هادشي؟ خضرة شنو داكشي؟ تختار لنا شي اكله هادي ولا شنو هي؟ ندير لكم شلاضه. شلاضه؟ ما كنعرف شلاضه هي هادي، ها هي شلاضه ماطيشه والخص ولا الماطيشه والبصله. شلاضه عصرية هادي. انا ما نعرفش هاد الشلاضه عاوتاني. ولا الجرده. الجرده خاص كاع الكازون نوار. تا تشوف عاد حكم. هذا الرز مسلوق، رز glacé، زدت معاه شوية المايونيز. راه باقي سخون هذا. maïs. انا نعرف هضره. نزيد معاه ال thon، ندير ال thon. شوية الملح. شوية البزار. قولي عاوتاني مال هذيك الجبانيه. ما عرفت انا كنصور سيري. شوف اسكت. انا كنشوف نسكت. البرد هذا دير شي قصيدة ديال الرفيسه ولا شي قصيدة ديال كانت تجي زوينة، انا بعدا كتعجبني. يا صيفية. الدراري كياكلوها، هي صيفية في الصراحة، هي الحال سخون. اليوم الحال بارد تبارك الله ديال الجو ديال الشتا. شوف هادشي هكا. درتي لها بحال الفران اللي كنخبزو فيه. هي قلتي غنشوف نسكت، انا شوف نسكت. هادي بطاطا مسلوقة وسوطيتها شوية مع زيت العود في المقله والملح والبزار صافي. هذا تا هو خيص درت ليه. باربة. اش كاين جا داكشي كي داير؟ قول لينا. بنين زوين. ماطيشة والخرس شلاضة زوين. قلت راه زوين. هما اللي شافوها بغاوها تا. وضروري خصك تعطي تخلي. هادشي اللي بقات خاويش قديمة. بقى نزيدو. البطاطا. زوين. هذه لا شيء. نزوق به. كلشي شي صحي مالك. السلام عليكم اخواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى لكم تكونوا بخير وعلى خير في احسن الاحوال. نتوما كتشوفوا في هذا الفيديو تكونوا في صحة جيدة. اليوم شاركت معكم الجرده، كل واش كيقول لها معروفة هي هادي، درت عليها من الفطور. ونديرو شي طوايجين عاوتاني صافي، الله يجعل شي بركة هادشي اللي كاين. هي دارت الجرده وتما ما عرفتش غديري. انا ندير خياط طويجين، ندير الجرده ولا انا ما صافي غدير لنا الكراسة ولا شي حاجة. هذاك الشيء اللي بقى نيت، هذاك الشيء اللي بقى نيت. ترى حنا الكراسة لا ربي كيبغي شي حاجة سخونة يغمص فيها. يبغى الطاجين. قالت لك الجرده، قلت لها الجرده هذه الحل انا بها. خايتي ما بغينا جرادي، انا باركنا الخضرة بارك علينا. ودابا حنا غنشوفوا شكون اللي برا غيعجبو، واش غيعجبو تعجبو الجرده ولا غيعجبو طاجين. باك عزيز عليه الطاجين، اسكت، باك عزيز عليه الطاجين. زعما درنا الطاجين بالزبيب ياك؟ ان شاء الله. البارح درتو هذاك. وتبارك الله راه التكله ديال البارح والو غيبقى. ما الا جا في واحد الدغميره بحال ديال العراس. جاك زين. زين. حيت طيبتو التومه. انت ما كليتيش، ما ذقتيش. حيت طيبتو التومه واخا كليت. زين. طيبتو انا داكشي. وانت ما عجبكش. وانا راه في الاول شكرته، انت قلت لي زين، قلت لك حيت طيبتو. قال لك شكون شكار العروسة؟ اي. ما ولا خالتها ولا اي. حزاره اللي ديال جارتها. هذاك الشيء اللي كاين. انت شنو درتي التحميره؟ والو ما نديروش التحميره، نديرو بيضة. هاو غيبغي لك بيض. خصو يكون حمر. شوية ماشي حمر بزاف، القياسه. طوايجين الله الا زوينة، طوايجين صغيرة. بارك دابا. وانت دابا هاد الطاجين الا كان صغير واخا ما تكونيش انت ما باغاش طاجين كتزعل. يعجبك. يعجبك حيت انا صغير. شريته بالعشق. زوين. قولي جدك الخميس. ولكن هذا في الايام الفطر راه ما يقدنيش. راه عندنا راه كاين الكبار. راه كاينين كبار، كاين ثلاثة دابا اللي يا ولاو. فين القرعة تاع الزيت؟ ها كاين الزيت. راه مشتا كاع، راه مابقيتش نشوف. ياك ياك عندك. راك ايدي منين دوك هاد الحاجة، راه من دابا يقد ياكل حاجة في انا درت لكم داكشي صحي وما بغيتوش. ما باغاش جرده التموين، ما أنا ما باغاش شي حاجة باغاش جردة. طبيعية. قلت لكم خضرة مسلوقة ومسوطيه. وناكل الخضرة، انا راه الخضرة هي اللي مزيانه. انا ما باغينها، انا عزيزه عليا الخضرة. ها الخيار اليوم تا هو داير 160. والشكل درتي المسمن البوا بعدا هنا. هادوك الجوجات. فاش طيبين؟ ايوا الفراح. على العواد. على العواد. راه هو عزيز عليه المسمن، اش غنديرو ليه؟ ضروري من المسمن. السلام عليكم بنياتي وليداتي، وكدايرين؟ لاباس عليكم؟ فاطمة راه دارت الجرده، انا راه درت طويجين هاها ومسيمنات راه غنطيبوهم ان شاء الله. ها انتم تشوفوا. طاجين بالبصله والزبيب ياك؟ طاجين بالبصله والزبيب، الله يجعل البركة. هذا راه طويجين، هذا ماشي وهو اللي طاجين. يتكلم غير هكا، حيت كاين التخربيق، لا جيتي تقوي من هادي وهادي تمشي تلوح برا. لا. كاينه الحريره وما شي بركة. تبارك الله من ندخل رمضان كنديروا داك الشيء لحد في القد، ما كتشي ما بنادم كتلاح حتى حاجة. ولا كان ما كنحملش نلوح الحاجة. يعني من يطيب يلوحو. لا. ولا بنادم يدير في قياس، طوايجين مسكين. انت البصله الشديدة رقيقه باش قررتيها؟ لا بالقرع بالموس باش غنقرضها. الا شو كي دايزه. زوينة. والعنب البصله راه هو هذا، بغا على القرفه وشوية السكر. انا ما نديرش سكر، ندير العنب والبصله. راه العنب يطلق الحلاوة. العنب كيطلق الحلاوة. صافي سدي عليه. ايوا هذا هو. ما غاديش هاد المسيم. نشوف. تيقول لها امي، يقول لها شنو كنديباني، يقول لها واخا ما تكونيش. والله الا ناضيه. مزال سخونة. حيديها صافي، طلع عطي العلي. قرمله. والله الا ناضيه. حيدي. ديريها لها هكا. يلا ديري ليه. لا ناضية الصحة، ناضية ناضية حيدي ولا مسحي مسحي الشيء. هذا راه تاع العواد طاب فيه. ها؟ كتشي بحال راه تاع خلينا العواد راه زينين. قالت غنطيب مسمن. وهني تقولي بس شي ايوا شي غرض على غفلة راه مشيت تقضي. رجع رجع اللور، رجع اللور، الكرسي غيتحرق. باقي لي البطبوط، باقي الشيار خصنا نطيبو تا هو، الخبز في الفران. بسم الله. ما جات مسيم. نشوف تيقول لها امي، يقول لها انا كنديباني، نقول لها واخا ما تكونيش. والله الا ناضيه مزال سخونة. حيديها صافي، طلع وطلع عليك قرمله. والله الا ناضيه، حيدي ديري ولا هكا. يلا ديري لها. لا ناضية الصحة، ناضية ناضية حيدي ولا مسحي مسحي الشيء. هذا راه تاع العواد طاب فيه. ها؟ كتشي بحال راه تاع خلينا العواد راه زينين. قالت غنطيب مسمن. وهني تقولي بس شي ايوا شي غرض على غفلة راه مشيت تقضي. رجع رجع اللور، رجع اللور، الكرسي غيتحرق. باقي لي البطبوط، باقي الشيار خصنا نطيبو تا هو، الخبز في الفران. بسم الله. هو دغيا كيطيب هاد الفراخ زوينة. وانت شوف تبارك الله مسمنه كي دايرة. شوف وحده احسن من جوج، لا وحده احسن من جوج. تبارك الله على مسمنه كي دايرة. شوف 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 قرمشه. خد بغيتي تشري والله لقيتي المسمن هذا والله. الاذان باقي خلي ساعة. ساعة راه كاذب. خصو يزيد العافية. وتقول يقول بدنا تقولي بس 5 ما قالت لياش انا تا قال لي سعيد زيدي طيب المسمى راه امي ما كايناش ما عرفتش انا. كنت غادي السوق غادي خيتك من ديالها. كلها غادي السوق كلها غادي تجيك وتجي ما تعجليش. خاصها شي حاجة. كي جاك مسمنات تا كاع ما خلينا حنا ما عندنا ما غرض دابا. شوف كي جاك مسمنات. حتى المسمن ديالها. شوف شوف شوف. شوف مسمنتي كيف. التمسمن هذا اي اي اي. خلي قاعد دوقا قاعد دوقا. انا ما كان صافي. لا خلي قاعد تكتب ما دير والو. طيبو دير طيبو. المسمن راه دايرين والو. هاي هاي هاي. وقلت وكي شاك مسمنه شوف. والله الا صايبتو. ها؟ ما ما كنت صايبتو. ما كنت دير بحال راه خاصني شي حاجه، مشيت جبتها لواحد السقعان. مسمن كده، شوف كدير بحال كدير كدير بحال هات يا. لا انا ما كندير والو. الدار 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 الدار. أنا كنطيب لا مسمن لا والو، عسكر. هذا جيلكم تمشي تكاي الدور السوق، سير السوق. وراه بقيت شي حاجة خاصني نمشي سير فيها. السوق، دا السوق، سير السوق، سير السوق. سير. لا ما طيبت. ما طيبناش. وكما جيت هذو. تا قال لي تعالي راه امي مشات ما. بحال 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 تتعلمي شويه. غنطيحوا كاع. تتعلم الفراح نطيب انا. وفي تكرفيس. الترفيس على ابو سهل. مسمنه شوف. لا الا جنابي. علمتها المسمنه. تعلمت تخليها وهذاك الشيء اللي بغينا غير تعلم تحمرينا وجهنا مزيان. تا اسكت تا يجي طيب. على قبل هاد المسمنه كنا غنطيحوا كاع. يلا راه الكرسي عيان راه جا زين تعلمت. الشيء اللي ما كنتيش راه صافي، عرف راه المسمنه يجي ناضي. بحال هناتني. يلا الله يعاونكم. هذا خبزو حيت مسمن درتي خبز. شيير. شيار. كاين اللي كيقول لي الشيار، كاين هاد اللي كيقول البوط لي داك فراح كاين شاعله العافية ندوز كلشي مال دايرة لي العافية بوحدو. ها انتم البنات. كتجي ناضيه. تجي محمر غير الزينات طيبتي عاد والله الا مبدل على تاع البوط. قلت واش oui واش هذا الطيب ديال الطين هو ديال العافية راه شاعل. حيدنا المسمن دوزنا للشيار. والله الا صاوبتي الجرده فاطمة. الجرده لعبوا هي في الجرده. لعبوا فيها الدراري. ما بقات جرده. لا لا ما خاسرينش. بيتزا خياريات. يا ودي يا ودي. خليهم ياكلوا كتقرا. يا الجرده. ولكن المسمنات اللي ناضي عجبوهم المسمنات. يموت على المسمن. ها هو يموت على المسمن. مسمن هو كلشي هو اللي عليه العمدة. يلا مورا الجرده زيدي. الطاجين انا كتجبنا الطاجين. عصير تاع الليمون والباربه. هذاك. كده. خبيزات راه طايبين تما على العواد. الشياءات مسمن تا هو تبارك الله راه على العواد. الطاجين اللي صغير ماشي ديال العواد هذا غيتحرق. صافي كل واحد كل مرة وشوية. تشكل فيها. بسم الله. لا وانت خليتن حسني مرضني يعني هزو كامل. بسم الله. دوق دوق با قول داكشي كيدير. بغا ياكلوا بالمسمن عطية الخبز. مزيان مزيان. غير لي الخبز. شيات. انا خويا شي داير انا ما باغا. رطاب وزين في ريحه العواد. لا راه نزين عمسي. هذاك العود كيكرفصو. فاتهم الصحة. كرفسوا عليه وانا ما وي راه نزبط معنا الطاجين ولا كتسلي تبا. ما كنا غادي. ما قلتلوش بغاوني نطيب. ماشي قلنا راه ارتاحي ولكن صح. ولكن وي قالت لي نسلم شعر العافية نطيب مسمن وسلتت وخلاتنا. لا مشيت باقي شي حاجة. وليتي كتسلتيها. مشيت جبت زدت الخيار ما كاينش وزدت شوية البارده. شوف شوف انت كده دوز كده شوف. الدواز انا اللي طيبته شو طيبة. شوف دوز كده شوف. عجبك؟ هذا هو فطورنا خوتي وخواتاتي، شاركناه معكم بالصحة فطوركم، ونتمنى نكونوا خفاف على قلوبكم. نتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد. ولا قسم الله وليداتي وبنياتي راه هو اللي شاركناه معاكم ها انتم كتشوفوا. كي طيبيه مغمر فيك غير فيه راه طيب الطاجين بابا فتخلها ترتاح راه العام كامل هي طيب. ما قلنا رمضان هذا خلاه انا ترتاح. خويا باغي نرتاح انا ما واش تبغي تقول للمتبعين ديالك امي؟ غير نقول لهم وليداتي داكشي اللي قسمنا الله هو هذا ها هو كتشوفوا. الحمد لله. والحمد لله كلشي زين كلشي هو هذاك انتم تشوفوا. يا والسلام عليكم الله يعاونكم. وسمحوا لينا اللي شهيناكم. سمحوا لينا راه كلها خير في دارك.